يا هلا والله ومرحبا. إذا أنت من محب العطور الفخمة اللي تثبت وتخلي لك بصمة، خليك على منسيرا سيدرت بويس انتنس. ريحته تبدأ بنوتات الحمضية المنعشة مع توابل وكشمش أسود، وبعدين تطلع لك نوتات الجلود والعود والياسمين، وفي الأخير فانيلا مسك عنبر فاخر. العطر قوي وثباته عالي ويخليك دايم حاضر بقوة، مناسب للجنسين وللمساء والمناسبات الخاصة. إذا تبي عطر يلفت الأنظار ويعبر عن ذوقك، مانسيرا سيدرت بويس انتنس هذا اللي تدور عليه.